علاش ما حسبناش اف 3 هذا عاوتاني مشكل كبير. و 0 1 و 1 2 و 2 3 كونتينيو سبقتنا دوسو اون 1 لا كونتينيتي اون 1. بلاتي 2 3 في 2 عندي اوفر، ما عنديش فيرمي في 2 في البارتي الثالثه عندي اوفر 2. حيت ملي مشينا نتداو شفنا ديك لا فونكسيون اكس فين معرفه في ديك بالنسبه للبارتي الثالثه، يعني هذه كتكون عندي دو هنايا 2 3 و تلك 2 اوفر. اصلا ما عندناش droite 2 3 باش نحسبوا ليماج ديالها. droite 2 3 باش نحسبوا ليماج ديالها. عافاك اللي كتبريزون تقدر دير لينا ديال اللي مرسوم فيها هذاك الغراف. لا ماشي هذا اللي مرسوم مع الكيستيون 2. فوالا هذا شكرا. الى لاحظتوا باللي حنا باش تكون عندنا هاد الفونكسيون كونتينيو ما محتاجينش انها تكون 0 و 3، خاصها تكون كونتينيو غير في الان و2 باش تسمى فونكسيون كونتينيو. احنا ما محتاجينش 0 و 3، يعني فاش غتصل الواحد و جوج صافي ايفيكتيفمون غتولي عندنا هذيك لا فونكسيون كونتينيو. ما نعرف هادشي اللي بان ليا. ولكن هما راه حسبوا اف دو 0 اف كبيره ديال 0. لا هما مشاو حسبوا اف 2 1 اف 2. لا حتى ديال 0 فرا الاول حسبنا اف دو 0 في الاول اول حاجه. باش يبينوا اساسا. لا صراحه ما فهمتكش، انا ما فهمتكش. انا ما صراحه ما سمعتوش مزيان. مادام زعما هلا حقاش لا انتغرال عندك لي بون ديال الانتغرال باينين زيرو، زعما خدا هاد لوكا باش يبين بلا راها نول. دونك اذا حسبنا اف زيرو، يعني حسبنا اف دو زيرو اصلا زيرو اف دو زيرو هي ايوا، لكن يمكن بقى ديك اف دو 3 علاش هذه المشكله. ايوا اف دو زيرو هي زيرو يعني زيرو ا زيرو. كنظن كيف ما قالت كوثر بقى عندها مشكل غير في ان او دو. زيرو 3 راه باينه كونتينيو. بلاتي ملي كتهضر دابا على لا كونتينيتي كتهضر على اف صغيره ولا على اف كبيره؟ حيت راه في اف صغيره راه ماشي كونتيني في زيرو. لا كنهضر على اف كبير. صافي المهم اذا ندوزو من موراها نحاولوا نحلوا هذا المشكل هذا اذا كان باقي ولا باش ما نزيدوش نتعطلوا فيه. المهم دابا مونطري كو لابليكاسيون هاد اف كبيره de 0,3 r est continue sur 0,3 موراها عاوتاني غنحسبوا f est-elle dérivable 0,3. دونك إلا نشوفوا عندنا غير شويه الزوم. دونك
Les seuls points à discuter sont les points x égale à 1 et x égale à 2. Mais en ces points, la fonction f est continue car les limites à droite et à gauche en ces points égales. احنا ملي غنحسبوا الليميت ديال f كبيرة دو x في 1 في 1 بلس وفي 1 موان غتعطينا لا ميم شوز كتساوي لي f دو 1. دابا حنايا ليميت في 1 موان ديال f دو x عطيني هي الليميت ديال 1 ديال x. حيت دابا من 0 ل 1 قلنا ان f دو x كتبري يعني سو فورم كتجي f دو x égale à x. دونك غادي ليميت ديال en 1 ديال x وغتساوي طبعا 1. وحنا عندنا f دو 1 égale à 1. وعاوتاني ملي غنجيو نعملو ليميت lorsque x tend vers 1 plus de f de x غادي كتساوي لي ليميت lorsque x tend vers 1 plus ديال 3 moins 2x. وها 3 moins 2x هي l'expression ديال f de x من 1 ل 2. الوغ ملي غنعمل ليميت ديالها غتعطيني هي 1. اذا هي f de 1. دونك بما ان ليميت 1 plus égale à limite 1 moins égale à f de 1 دونك il est continu هاد لا فونكسيون f كبيره continu على هاد في هاد 1. المهم من المفروض نعملو حتى ليميت ديال 2. حنا دوزنا الديريفيتي. المهم ملي كنعملو ليميت ديال 2 كتعطيني هي موان 1 2 موان. بالنسبه للانتيغرال عندك راه من 0 ل 1 اوفير ومن 1 اوفير دو فيرمي ودو فيرمي 3 هادوك سو سون دي فونكسيون بولينوميال يعني سو سون دي كونتيني كيبقى باش تدرس لا كونتينيتي من 0 ل 3 خصك تدرس لا كونتينيتي سيلمون 11 فهمتي. ضروري خصك تذكر لا كونتينيتي في لي زونسومبل 0 1 1 2 2 3. يعني غندرس لك يعني بحال صراحه الله ما فهمتك. قلت لك بالنسبه لا كونتينيتي راه عندك المشكل ما كاينش في جوج، المشكل كاين غير في واحد وصافي، يعني ماشي في جوج. شنو قلتي غندرسوا لا كونتينيتي في واحد وفي جوج، يعني المشكل كاين غير في واحد وصافي في جوج. حيت حنا راه جوج راه ديفيني في لا فونكسيون فهمتي، يعني كاين المشكل غير في واحد وصافي. ولكن دابا حنايا قسمنا ديك لا فونكسيون f de x كبيره قسمناها عملنا si x appartient à 1 2 وعاوتاني عملنا si x appartient à 2 3 tel que 2 اوفير هنا وهنا وحسبنا f de 2. علاش دو اوفر دونك خصك تكونفيرمي ولا تقدر ديك الديفينيسيون ديال ديك لا فونكسيون f de x. لا ديفينيسيون عندك من زيرو فيرمي ان اوفر و ان اوفر دو فيرمي 3 فيرمي كتسمى عندك مشكل غير في ان صافي. لا تما حتى دو فيرمي دو فيرمي دو ماشي اوفر non دو فيرمي 3 qui est de ouvert 3 qui est fermé. حنا في التصحيح كنا درنا دو فيرمي فهمت، يعني درسنا لا كونتينيتي غير في ان صافي. دابا المشكل بحال قلت لك لي كوريكسيون سون ديفيرونت. واش هذا هو المشكل وي. دابا فهمتي كاين اللي خدم على لي زانترفال لي سون اوفير كاين اللي خدم على لي زانترفال لي سون فيرمي. هذا هو السؤال ديالنا اصلا حنا كنهضروا عليه ما عرفتش شنو نتبعوا. بالنسبه لك ساهله درس غير في لي زونسومبل اخرى كتسمى يعني دوائر الحدوديه يعني ديجا متصلين كيبقى لك تدرس الاتصال غير في واحد اللي كانت بوحدها اوفر فهمتي. من بعد اللي كانوا بجوج بهم اوفر خصك تدرس واحد وجوج. ايوا بالضبط. دابا في هاد لا كوريكسيون دابا حنا اللي حنا خدامين بها حتى دو اوفر. حتى دو اوفر وي يعني كاين اختلاف في لا كوريكسيون. ايوا oui merci. Donc on va continuer. Donc on doit bien sûr tester la continuité f2